السلام عليكم، اهلا بكم في الفيديو الجديد. معكم تسبيح، ودي قناتي، قناه للتعليم فنون الهاندميد المختلفه. ناس كتير جدا بتبقى عايزه تحط احجار في الريزن ومش متوفر عندها ومش عارفه تجيبها منين. في الفيديو ده هنتعلم مع بعض ازاي نعملها في البيت بنفسنا من حبه خرز وكريستال ازاز منتهى السهوله. زي ما انتم شايفين انا قدامي مجموعه من الكريستال والاحجار اللي هي كلها ازاز. خلاص نتاكد ان هما ازاز لان انا حطيت حاجه بلاستيك من غير ما اخد بالي، وطبعا ساحت وبهدلت الدنيا. ناخد بالنا من حاجه كمان، ان الاحجار العقيق وكده هتبقى صعبه قوي في الموضوع دوت. انا عملت لها برده تجربه فتكسيرها صعب شويه. خلينا بس في الازاز، كريستال ازاز، خرز ازاز، اللي تقدروا توفروه ازاز. حتى بيبقى فيه قطع ساعات للديكور تتحط في الفازات، تتحط على الترابيزات، عارفين دي هتبقى حلوه. خلاص تمام كده. واكياس البلاستيك دي علشان نحط فيها، وهنجيب طاسه نظيفه جدا ما فيهاش اي حاجه خالص على البوتاجاز، وهنحط فيها الخرز بتاعنا او الكريستال بتاعنا. هنولع النار على نار هاديه ونغطي على الطاسه دي. هنسيبها لمده 15 دقيقه. احنا بنغطي احتياطي عشان ما يحصلش اي حاجه، بس الحمد لله هو ما حصلش اي حاجه خالص، فما تخافوش. بزياده امان غطوها. انا دلوقتي خلصت ال 15 دقيقه. هجيب ميه بتلج وهبدا انقل الخرز بتاعي في الميه بتلج. بصوا اللي انتوا شايفين، هقفل عليهم وهنسيبهم بس دقيقتين. انا حبيت اسمعكم الاضافه. هي الفكره ايه؟ ان احنا هنجيب الكريستال الازاز او هطلع عليه الكريستالز بتاعتي جامد قوي، وبعد كده نعمل التشوك ان احنا هنحطه في ميه متلجه. فالتشوك دوت هيعمل فيه زي شروخ، وكمان هيضعفه قوي فنقدر نكسره. هنجيب بعد كده قماشه ونروح قافلين عليها ونكسر باي حاجه تيجي عندكم. فانا جبت النشابه صراحه بما اني في المطبخ وقلت اكسر بيها. بس حاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا تكسروا الحاجه يعني على مرتين بس، فاهمين؟ ان هي علشان تطلع اجزاء كبيره. كل ما تطلع معانا اجزاء كبيره كل ما هيبقى احسن، لان احنا في الاخر هنقعد نلم الاجزاء الكبيره والفتافيت او اللي هو الفتافيت قوي بتاعت الازازه اللي اتعور طبعا مش هناخدها. هتاخدوا الاجزاء الكبيره وهتعملوها كده بايديكم، هتلاقوا كل ده نقدر الازاز دي هتقع وما فيهاش اي حاجه، وكويسه جدا نقدر نشتغل بيها. غير ان احنا اوريدي بنحط عليها طبقه من الريزن خفيفه. حتى لو انتم ما غطيتوهاش ريزن، انتوا بتعملوا عليها طبقه خفيفه من الريزن فتغطي لو فيها اي حاجه تعور شويه. بس انتوا نقوا الاجزاء اللي مش هتعور، وكل ما هتخبطوها وهتطلع اجزاء اكبر كل ما هيبقى احسن. وبكده انا خلصت الفيديو سريع جدا اهو. حبيت افيدكم بالمعلومه دي، تقدروا بقى توفروا منه الوان كتير جدا. متنسوش بقى تعملوا لي سبسكرايب للي ما اشتركش في القناه، تفعلوا الجرس، دوسوا لايك، اكتبوا لي اسئلتكم. سلام عليكم.